أحلام. أحلام مهضومة كثير وبحب أغانيها. من الفنانين الخليجية اللي كثير هيك بحب موسيقتهم وبفهم، يعني بفهم لو الغنية. تحبي لها الأغنية الجديدة لأحلام؟ ايه بحبها. ناويلك على نية. خلي هالميكرو عندي. تفضل. مش حفظتها يعني كثير، بس انه لانه بحبها هيك دائما بتغني لي اغنية كمان. ناويلك على نية بس انت اصبر شوية، ناويلك على نية بس انت اصبر شوية، إذا ما علقتك فيني وهواك يكون بديا، ناويالك على نية. بعد مرة عيديها. لا ça va. بلا. اعطيني اياها. ناويالك على نية بس انت اصبر شوية، إذا ما علقتك فيني وهواك يصير بديا، ناويالك على نية. وبستناك. ولك صبارك يا نيشان. يا معنى الحياة بعدك حاشا واحتاج لإيه، لو عالسؤال في اليوم بقول 100,000 ليه، سنين فاتت ولسه عيونه وحشاني هو مش بنساك. خلص؟ خلص. okay. أغنية. سيدي وصالك زاد عليا حنيني، زادني دلالك عشقي وانت نسيني، سيدي وصالك سيدي وصالك زاد عليا حنيني. صور حالي. أنغام؟ أنغام من الأصوات العربية اللي كثير بحبها، كثير بحب صوتها، بحب إحساسها، وبحب لها هالغنية. أكيد رح غنيها بعرف. سيدي وصالك ما فات عليا حنين، زاد. okay يلا. سيدي وصالك زاد عليا حنيني، زادني دلالك عشقي وانت ناسيني، سيدي وصالك سيدي وصالك سيدي وصالك سيدي وصالك زاد عليا حنيني. حبيت. merci merci. حلو كثير. بدي كلينكس؟ it's okay. خليني اجيب لك. غنية. اللي قلت لك اياه بالمقدمة، لما نطرح اسمك اليسا بنقول انه احساس فضل، اسوة بفضل شاكر، بس يقولوا يعني مثل كانكم انتم ثنائي، يقولوا مثلا بتقولي حتى بالخليج العربي بتقولي مثلا فضل الله احساس، يا اخي يغني باحساسه، نقول اليسا تغني باحساس عالي جدا، يعني ترابط بالاحساس ما في شك. انا بعشق صوته، بعشقه كشخص، شخصية محترمه جدا، بحبه كثير، خجول كثير جدا، وما له بالقيل والقال، هيك بحاله بعائلته هيك بحبه. يعني قلت لك شغله انه حجم الصوت اوقات ما بيعود مهم قدام حجم الاحساس او هالاحساس الهائل بيقدر بيوصل لك اياه، بتقول.